حالة والله لا شت معك يا ابو فوت فوت. ولي اخ عصي كسر عصي ما عم بحسب بحمله. علي سيد راسي مفكر حاطه وغفلان عرفان جاي. حط من ايدك ما رح تحسن تحمله هون. ساعدني فيه. عندك عزيمة مكشكشة مرستقة غير شكل، ما لك غيري سيد راسي. خروف محشي فريكة ومجلل بالمندي، مندي وفريكة سيد راسي. ابو عمر بيطبخ وابو نجيب بياكل. يا سلام. ما حزرت هالمرة، كسرت لك ظهرك. لك ما فيها فكيك عندي هالمرة. هالمرة زبطتني هلا. ومثل ما قلت له شو إذا في عزيمة شو ابو نجيب؟ أنا أول واحد. أوفقك لهون أحكي. أول واحد أنا. يلا عيدها، عيد الله. طب نكملها. يلا. وإذا في عزيمة شو؟ أنا أول واحد بالسلتة. يا سلام. معناتها خذهم معك سيد راسي.